يعني مشاهدات مو قياس. انا اقول لك، يعني قلت لك انطيني واحد محتوى وانطيني واحد مشاهدات. مشاهدات حاليا علاوي، علي شاكر. مشاهدات السيئة الحمد لله. تحية حب وتقدير لعلي شاكر. علاوي لان الولد ينزل باستمرار ومستمر. يعني تجي فترات اقطع. زين، بعد منو؟ من حيث المحتوى. محتوى هادف؟ هادف جدا. يعني هواي قاعد يقدمون محتوى هادف. اعطيني واحد تقول هذا نكشخ به. يعني بالنسبة لي بالافلام انا اعتبر نفسي الحمد لله يعني الاول بالافلام. حلو. بعد اثنين. بعد اثنين محتوى حلو هادف قصدك؟ هادف نعم. يعني هم خمس اشخاص هم اصدقاء يعني، فما اقدر يعني انكر واحد. يعني محتواهم مثل ما تقول بيه اكو فيديوهات بيها رسالة. بس انت الاول. بالافلام الحمد لله اعتبر نفسي الاول. الله يوفقك يا رب.